الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا إخوة، أكثروا من التكبير. التكبير في هذه الأيام من أعظم الأعمال وأجل الأعمال، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم نص على التكبير، قال فأكثروا فيهن من التكبير والتحميد والتهليل. وذكر الله سهل على كل لسان، سهل على المشغول وعلى الفارغ وعلى الصغير وعلى الكبير. والذكر في هذه الأيام مضاعف، وفضله وثوابه عظيم وجليل وجزيل. فالله الله يا إخوة، لا تفتروا عن تكبير الله سبحانه وتعالى، لا تغفلوا عن الذكر في هذه الأيام الجليلة. كبروا في بيوتكم وفي منازلكم وفي مساجدكم وفي طرقاتكم وفي أسواقكم وفي أماكن العمل وفي كل مكان.